السلام عليكم شباب، شلونكم؟ شحوالكم؟ طبعا مثل ما وعدتكم بترجمة افلام من برنامج PlayBox HD، ان شاء الله اليوم راح اعلمكم. طبعا ترجمة سهلة كلش وما يراد لها شي. اول شي ندخل برنامج، مثلا نختار فيلم، هذا اول فيلم. منا طبعا تحملوه من هاي الجهة، ومنا تشوفوه اونلاين. What do you have in mind? طبعا مثل ما تشوفون الفيلم ما مترجم. شلون الترجمة؟ تدخل على هاي السي سي وتقول download new، تختار هاي اللغة Arabic. شوف هاي أول وحدة تصنيف جيد، مثلا نختار ثاني وحدة ويقول لك ضاف ترجمة، قلنا نعم. I'm gonna be thrilled. Don't we all? وهسه تم الترجمة بواسطة. Want them bigger, louder, more teeth. بس ثانية واحدة. ناخذ هذيك الظاهر ما تشتغل. Should you call your sister? خلينا نجرب غير فيلم، مثلا خلينا نبحث شوف هذا ثور ذا دارك وورلد. مثل ما تشوفون الفيلم ما مترجم، هسه نريد الترجمة. ندخله نوقف الفيديو، خاصيتي داونلود. هذا عربي، هذا خلنا ناخذ ثاني شي. نعم. هسه نشوف. طبعا هو برنامج كلش حلو. مثل ما تشوفون الفيلم يترجم وترجمته واضحة كلش، بس ذاك الفيلم ما ادري ايش بيه. ايش اكو فيلم تريد ترجمه ترجمه بنفس الطريقة وبأي لغة تريد، ابحث عن اللغة وترجمه. لا تبخلون علينا ب like و subscribe، وان شاء الله اعلمكم شغلات غيره بفيديو ثاني.